يقول المثل الشعبي. يقول المثل الشعبي: اللي واخد القرد على ماله يغور المال ويبقى القرد على حاله. وبما ان فكره اعاده توزيع الثروه او تقليل الفجوه بين الفقراء والاغنياء فقدت جاذبيتها من قديم الزمان، فلا تقلق يا واخد القرد، لانه بنسبه كبيره سيظل المال على حاله، ده اذا ما زادش وفقا للفائده السنويه وتعملق وتضاعف وتزايد. وسيعمل القرد عمليه تجميل ويروح الجيم ويصبح باذن المال غزال. وازيكم يا أتحدث إليكم في هذه الحلقة الدايناميك من ملعب جولف في منتصف الصحراء، معجزة بيئية طبقية رياضية جديدة على أرض مصر العامرة بالمعجزات، ملعب عالمي لممارسة رياضة يحبها الرجل الأبيض لاحتوائها على الحاجتين اللي الرجل الأبيض بيحبهم زي عينيه: الغياب التام لأي مهارة جسدية معقدة، والمركبات المعتمدة في تسييرها على الوقود المحروق الملوث للبيئة بدون مبرر. رياضة رغم بياضها المطشطش إلا أنها كثيرا ما تجتذب الرجل الأسمر، لأنه عندما يمارسها يشعر ولو للحظات قليلة بأنه مش أسمر، اللي هم الشوية اللي أنت بتستنى فيهم على بال ما تروح تشوف بين ما تضرب الكرة وبعدين تروح تشوفها وقعت لا مؤاخذة في الخرق ولا لا. رياضة في 4 في مصر تقريبا بيعرفوا يلعبوها، ويبدو من منظر هذا الملعب انه اخر مرة حد وقف عليه كانت من حوالي 6 أو 7 سنين. لرأي هذا الملعب الجولف في بيئة قاحلة الخزائن التي نعيش فيها نحتاج الى كميه مهوله من الماء، لا كميه مهوله بجد، يعني كميه مش عارف قد ايه بالظبط، بس هي كميه فعلا مهوله من الماء. يعني انا طبعا عارف ان انا كلامي غير علمي، بس هو غير ملزم، كلامي غير علمي لكنه غير ملزم. يعني بالتقريب كده نقدر نقول ان الكميه الملزومه لري هذا الملعب تساوي الكميه المستخدمه في ري 3 أو 4 غيطان رز من الذين منعنا زراعتهم مؤخرا، وذلك بسبب فشل الحكومه في اقناع اثيوبيا بنجاح مفاوضات سد النهضه، لان المفاوضات نجحت بس هم مش عارفين ان هم نجحت فهي فشلت عشان هم اغبياء. هؤلاء الغيطين 3 رز ممكن ياكلوا حوالي 700 مليون مصري محشي لمده آلاف السنين، ويوفروا فرص عمل لمزارعين وسواقين ومكيسين وكناسين وجميع اشكال العماله المصريه. ولكن حفاظا على موارد الدوله الشحيحه من الماء منعنا زراعه الرز واعطينا الماء لايه؟ الله ينور عليك، للاغنياء. طبعا تيجي بقى الاشكال القذره الزباله بقى تقول لك ولا عداله توزيع الموارد والمندمل والثوره والعداله والمنين. طبعا لهؤلاء اقول ايها الاغبياء، هذه هي العظمه وهذا هو الكبرياء. اوعى تفتكر يا كروديا انت وهو ان صراع الدوله امام رغبات وشهوات الاغنياء هو نوع من انواع الفساد المقنن الاداري او للمال. دي فلسفه عميقه وايمان راسخ بالانتماء للصواب والحق. اي حد بيفهم في العالم لازم يعرف انه مع الاغنياء ذلك افضل جدا، مش عشان الاغنياء معاهم فلوس والناس بتحب الفلوس، لا، الموضوع اعمق من ذلك بكثير. الاغنياء هم المجموعه الانسانيه الوحيده التي تخلصت من اعباء الانسانيه، وذلك لانهم الاغنياء هم المجموعه الانسانيه الوحيده التي استوعبت الانسانيه بكل تناقضاتها وقذارتها وحبها الشهواني للحد الاقصى من كل شيء، فحرروا انفسهم من سطوه اخلاق عديمه المعنى تقف في طريق هذا السعي المحموم. الاغنياء مش هيخلوا اي حاجه تقف في طريق احساسهم بالسعاده، حتى لو الحاجه دي هي الاحساس ذاته. سيقتلوا هذا الاحساس تدريجيا بالمهدئات ومضادات الاكتئاب والمخدرات، او بالانغماس التدريجي في علاقات انسانيه شديده التسطيح تؤدي لتنميل القلب وبرود المشاعر. الاغنياء هم شهداء هذا العصر الذين بيقدموا اجسامهم البيضاء المربربه الذين بيقدموا اجسامهم البيضاء المربربه قرابين على مذبح السعاده ليشاهدها الجميع ويحبها الجميع ويحلم باكلها الجميع، ولا ياكلها في النهايه سوى القادر على دفع تكلفه تسمينها وتنحيفها وباديكيرها ومانيكيرها ويوجتها وكريمات ترطيب بشرتها الخاليه من البوتاسيوم والمغنيسيوم المسرطن. الاغنياء هم اللي بيضحوا باعمارهم في المراكب واليخوتة والكتامين والحفلات الماجنه التي تنتهي باخطاء فادحه مضحكه يمكن دائما اصلاحها بالمزيد من المال. الاغنياء هم متعتنا الحرام وعشقنا للذقر في الضلمه. الاغنياء جوانا بس بنشوفهم برانا. كلنا بنحب الاغنياء وكلنا عايزين نبقى زيهم، كلنا بنحب الاغنياء وكلنا عايزين نبقى زيهم، بس كلنا بنكرههم، بس عاملين من نفسنا بنكرههم، بس احنا بنحبهم بس عايزين نبقى عايزين ناكلهم كده، عم اكلهم عايز اكل الاغنياء بسناني. الأغنياء في العالم عموما فئة مظلومة، فما بالك في مصر؟ أغنياء مصر الذين أعطوا أرواحهم وأموالهم وشركاتهم وقنواتهم التلفزيونية إلى صندوق تحيا مصر. أغنياء مصر الذين عملوا كيدا للرئيس البلبيسي لكي يعتلي مصر ويقفز بها وينطلق إلى الفضاء. يعيشون الآن في الرعب من ال 12 ألم اللي على سهوة وغشومية الإصلاح. لا والله يستحقون منا أفضل من ذلك. أغنياء مصر الذين يلهمون المجتمع بأكمله بنظرياتهم الطبقية عن سيكولوجية الفقر والفقراء ومنطق القمع والوطنية، ثم يذهبون ليولدون أبنائهم في أمريكا قرفا من مصر وباسبورها المنتن. لا والله يستحقون منا اكثر من ذلك. اغنياء مصر الذين يقودون حملات التنوير والتثقيف في المجتمع بذوقهم الرديء في المطاعم واختياراتهم المبتذله للموسيقى التي تشكل هويه ملايين المصريين، ثم يموتون وحيدين في الحمام بعد صراعات طويله مع الهستيريا وهلاوس الذنب وجنون العظمه وبارانويا الخدامه الفلبينيه. يستحقون منا اكثر من ذلك. آن الاوان لنعطي للاغنياء حقهم المحرومين منه منذ آلاف السنين.
وطالب اخ كبير وكلامي غير ملزم وتحقيق الوحده الشامله والعادله بين كل الاغنياء في العالم. طالب بدمج كل الاغنياء في كيان عالمي عابر للقارات، امه واحده كوكبيه كل مواطنيها من الاغنياء من جميع انحاء العالم، نموذج اسطوري من الاخاء في الرخاء والتشارك في البذخ، مجتمع مثالي لا مكان فيه لا امين الشرطه ولا مجمع التحرير ولا اي منظر قذر يذكر الاغنياء بالفقر الذي يطاردهم ويقض مضاجعهم ويداهمهم في كوابيس الهانج اوفر ودونره الام دي ام اي. دونرة مجتمع لا فرق فيه ما بين صاحب المصنع الاسيوي وتاجر السلاح الروسي والامير السعودي، مجتمع كلنا فيه انسان وكلنا حيوان، مجتمع تقدم فيه الحريه لمن يستحقها ويقدر على دفع ثمنها، وينعم بحقوق الانسان فيه من ياكل عيش من قمع الانسان. حاجه كده زي اوروبا بس مور اكسكلوسيف يعني. أتمنى أن يبدأ العمل في هذا المشروع قريبا، ونشاهد بدلا من قوارب الهجرة الغير شرعية والمناظر الخرا اللي بنشوفها ديت أفواجا من اليخوت المحملة برجال ونساء أعمال، سياسيين ونجوم مجتمع ومقدمين برامج رياضية، ويسرى وأبو وكل الناس اللي طلعت في الكليب بتاع 3 دقائق تنطلق نحو المرفأ الأخير للأغنياء وسط طبيعة نيوزيلاند الساحرة، بعيدا عن كل شيء، حيث سنبني جنة الأغنياء التي ستشع بعد ذلك لتلهم وتلتهم البشر جميعا وتعلمهم معنى النجاح ومعنى الحياة. والسلام عليكم والصلابة والسلام على الأغنياء، والى اللقاء في حلقة جديدة من أخ. السلام عليكم. ده الشيء مش هقعد كل مرة أقول لك اعمل شير واعمل البتاع، ما أنت المفروض عرفت بقى الحاجات دي لوحدك. ما صح؟